السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد ونهار جديد، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم كيف ما العاده. غنبداو بسم الله على بركة الله. كيف ما شفتوا معايا البنات، اليوم بغيت نشارك معكم الحريره حامضه. البنات كتجي ما شاء الله فنه، كتجي رائعه، لذيذه، بنينه ما شاء الله، نتمنى تجربوها. المهم هنا كيف ما شفتوا معايا عندي هنايا مطيشه، مطيشه كنحيد لها، كنغسلها، كنحيد لها القشره، كنطحنها. هنا كنت حكيت واحد الراس ديال البصله ودرت هكا مكه ديال اللحم داكشي اللي قسم الله هكا مقطع قطيعات صغار. صافي هنا طحنت مطيشه من بعد ما نقيتها ودرتها مع شوية ديال الماء وطحنتها في مونينيكس. صافي هنا دزت البنات كنصايب الربيع. هنايا كان عندي الربيع في الفريغو مجمده، يعني منقياه وغاسلاه ودرتو جمد هكا في الفريغو. كيجيني بهاد الطريقة حتى كيجي زوين. بعد مرات كنطحنو هكا في مونينيكس، بعد مرات كندير ليها الطريقة هذه اللي كان عندي هكا في الفريغو. هذا تينفعني زعما في هكا، ولا كي بغيت نعمر شي حاجة وبغيت خاصني ليها الربيع، ولا بغيت نصاب ولا هكا. المهم هنا كما شفتوا معايا طحنته في ال hachoir، شوفوا كيفاش كيجي ما شاء الله، كيجي زوين. هنايا عندي الكرافس حتى هما طحنتهم البنات. ندير القياس ديالي الربيع والقياس ديالي الكرافس. انا عندي كوكوط كبيرة البنات، كيف ما شفتوا معايا راه درت تبارك الله 8 ديال المطيشات، لان عندي تبارك الله الكوكوط كبيرة، خاصني ندير مطيشه. راكم عارفين الحريره هي مطيشه. وهنايا درت جوج معالق ديال مطيشه الحك. صافي هنايا درت كيف شفتوا معايا جوج معالق مطيشه الحك. درت هنا شوية ديال الزيت الروميه، هي الرومية البنات اللي كندير انا، ما كنديرش البلديه. شوفوا كي كنوريكم الكوكوط راه كبيرة تبارك الله، حيت كنت كندير كوكوط صغيرة، صغر من هذه يعني بالنص. دابا درت هاد، وليت كندير هاد الكبيرة هذه. صافي هنا درت الحمص، كان عندي مفسوخ، كان عندي في الفريغو البنات. درت هنايا العدس منقي بطبيعة الحال، غسلته ودرتو حتى هو. صافي هادشي اللي كاين، وندير العطريه حتى هي. صافي هنايا العطريه عندي السكينجبير، الخرقوم، البزار، الملحه. صافي كنديرهم حتى هما. كي قلت لكم، بالنسبة للزيت انا كندير غير الزيت الرومية البنات. انا كتجيني الزيت البلدية شوية كتقصحها، ما كتعجبنيش فيها الصراحه، كندير غير الرومية. في الاخر كندير شوية ديال السمن، كندير في الاخر شوية ديال السمن. هنايا صافي كنسد عليها، كنخليها طيب. من بعد ما كطيب كندوز كنغسل شوية ديال الرز، كندير فيها شوية الرز، كيعجبني فيها الرز، كيجي زوين فيها. صافي وفي نفس الوقت راه صحي الرز وكاع داكشي تبارك الله اللي كيكون في الحريره كيكون صحي تبارك الله زعما، وكتجي صراحة زوينة البنات. صافي من بعد ما كندير الرز صافي كندورها، كنديرو شوية ديال الدقيق هكا، كناخذو في واحد القرعة ولا في السوبيره. صافي كنسد عليه، كنحركو حتى تيتحيدو دوك الحبيبات ولا هكا لا كانوا، تنصفيهم بالصفايه. ايوا كل نهار وكيفاش. المهم صافي هنا من بعد ما كندور ديك الحريره ديالنا، كنزيد مطيشه البنات، كنزيد مطيشه كيف شفتوا معايا، وكنزيد شوية ديال الكرافس وشوية ديال الربيع باش كيجي ديك الريحة ديالو كتجي مجهده يعني في الاخر، يعني حتى كندورها كنزيد شوية ديال الربيع، شوية ديال الكرافس، وكنزيد مطيشه اللي خاصة. وبطبيعة الحال كنشوفوا قياس الملحه. ايوا هذا ما كان. صافي من بعد هذيك الساعات كنبقاو نحركها يعني حتى كطيب. راكم عارفين يعني ملي كدوريها ما كتخصكيش تغفلي عليها، كل ساعة كتبقاي تحركيها حتى كيطيب الدقيق. صافي من بعد ما كيطيب الدقيق صافي يعني حتى كتحسي بها، تعرفيها راه طابت، عاد كطفي عليها. والمهم راه الحريره ديالنا البنات كتجي ما شاء الله غزاله، كتجي فنه. المهم الواحد هو اللي يشكر راسو اختي، انا دائما كنشكر راسي، ولكن والله العظيم لا كتجي ما شاء الله فنه. جربوها بهذه الطريقة وردوا عليا البنات. صافي من بعد ما كنطفي عليها كندير شوية ديال السمن. صافي كنحركو، كنسد عليها وكنخليها يعني حتى كنبغيوها. المهم الحريره ديالنا كيف ما شفتوا معايا كانت هي هذه، جات فنه البنات، جات ما شاء الله غزاله رائعه. ايوا هذا ما كان للبنات. انا كنحيد حاجة وكندوز لحاجه، حيدت الحريره هي الاولى، المهم يسرتها بطبيعة الحال، ودزت هنايا دزت عجنت العجينة ديالي. المهم يسرت الحريره، رديتها، سديت عليها، وما بغيتش يعني كل فيديو بوحدو. المهم كيف ما شفتوا معايا بعد ما يسرت الحريره دزت هنايا كنت درت ال force، درت الفينو، درت الدقيق ديال القمح ديال الدار ديال الماكينه، يعني داك اللي كيطحنوا هكا كناخذوه من الماكينه. صافي كندير الملحة وشوية ديال هذا ديال الخميره من طبيعة الحال، وكندير الماء دافيه وكنعجن العجينة ديالي كيف اي مغربية. صافي كنعجن العجينة ديالي ونخليها ترتاح. من بعد ما كتخمر ليا البنات صافي كندوز باش. دوز كنقرصها وكنطيبها، كندير مخيميرات وكندير خبيزه للفران. المهم هنا كما شفتوا معايا شاركت معكم العصير البنات، درت تما العصير ديال ال fraise والليمون. المهم ودرت العصير الليمون والعصير l'avocat، المهم داكشي اللي قسم الله. وهنايا كما شفتوا معايا شاركت معكم هاد المملحات البنات، غير هكا صورتهم معكم. مرة اخرى ان شاء الله ونشاركهم معكم، كيجيو فنينه البنات رائعين، شفتوهم كيفاش يجيو. ايوا وطبيلتنا كانت هي هادي باللي قسم الله، يعني هكا بريد ديال اتاي وترموس القهوه، كل واحد كياخذ اللي بغا، وحريره ديالنا وطبيلتنا التميرات وشباكيه وداكشي اللي قسم الله. اللهم داومها علينا نعمه ومن من الزوال، اللهم امين يا رب العالمين. المهم حريره بيضاء، انا دائما يعني كندير الحامضه وكندير البيضة هكا، اللي بغى البيضة كياخذها واللي بغى الحامضه. ايوا هذا ما كان صافي. دابا هنا كيف ما شفتوا معايا دزت باش نيسر العشاء. المهم انا كيف ما قلت لكم كنحيد حاجة كندوز لحاجة، دزت حيدت الحريره، دزت الخبز، حيدت الخبز، دزت هنايا كيف ما شفتوا معايا بغيت ندير العشاء صافي هنايا، ودرت يعني داكشي اللي بغينا نحطو مع الفطور وداكشي. هنايا دزت نيسر العشاء البنات، هادشي تاني قبل المغرب، يعني انا مثلا نيسر العشاء قبل المغرب ماشي حتى من ورا المغرب صافي. هنايا دزت درت العطريه كيف ما شفتوا معايا، البزار، الخرقوم، سكينجبير، شوية ديال السمن، الربيع، الثومه، واحد الحامضه حتى هي عصرتها. هنايا بغيت نشرمل واحد الطرف ديال الدجاج البنات صافي. هنايا كنت دزت هكا شرملتو، بديت هكا يعني كنشرملو البنات صافي. هنا كنت قطعت واحد البصيله درتها في ال hachoir. هنايا غندير عليه، يعني ندير عليه نشرملو هكا ونديرو في الكوكوت، باش ملي كنكون يعني ملي كنسالي هكا من البوطه كنكون كنردو كندوز نمشي نفطر وكنخليه وكنقاس عليه البوطه. يعني ملي من بعد كنجي نطلع عليه كنشوف واش طاب، كنشوف اللي باقي بغات تيسر كنيسرها، والمعينات من طبيعة الحال. هذا ما كان صافي. هنا كندوز كنكملو، كندير عليه كي قلت لكم ديك الشرموله اللي بقات، كندير عليه بصيله، كندير الزيت، كندير القياس ديال المرقه اللي باش بغيت نمرق، يعني كندير القياس ديال هكا البلول صافي. فاش بغا يطيب صافي كنسد عليه وكنخليه. هذا ما كان البنات، كي قلت لكم البصيله ديالنا صافي. من بعد ما كنسد عليه وكنخليه يطيب صافي. هنا البنات كنمشيو نفطروا، الله يتقبل منا ومنكم يا رب العالمين. صافي هنا من بعد ما كنفطروا كنساليو كندوز هنا كنجمع المعينات كنديرهم في الماكينة البنات. المهم كنسهلوا علينا هكا مرة مرة. انا صراحة ما كتقنعنيش كنغسل الماعن بيديا احسن ليا، لان كتستفيهم تما خصك تحيدي تشلي ليهم، هذا كيجيوني مبرز داكشي صراحة الله. المهم فيا مطلة راه كنغسلهم غير بيديا. هذا ما كان. هنا دزت هنا صايبت واحد الفليفله هكا شويتها، الفلفله الحمراء وهكا والخضراء، ودرت عليها الشرموله ديالها، ودزت قليت الفريت، وكان هذا هو عشانا. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا للاخوات كاملين اللي كيدخلوا عندي، الله يكبر بكم. شكرا لكم، شكرا شكرا للاخوات كاملين كاع اللي تيدخلوا عندي اللي تيكبروا بيا، الله يكبر بكم، والشكر قليل في حقكم كيف ما كنقول دائما. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.